مشجعة مغربية تلقى حتفها في ظروف مأساوية حينما تأهل المنتخب الوطني المغربي إلى ربع النهائي. خرجت للاحتفالات كما خرجت معظم الجماهير المغربية في جنوب إسبانيا، في مدينة الجزيرة الخضراء، في حي سان غراسيا قرب طريق خيتاريس، حيث كانت تجلس وراء زوجها على دراجة نارية كبيرة، وكانت ترفع العلم المغربي للاحتفالات. لكن لسوء الحظ التف ذلك العلم على عنقها مع العجلة الخلفية للدراجة النارية، فلقت مصرعها. رغم تدخل فرق الإسعاف بشكل سريع وحاولوا تقديم الإسعافات الأولية، نقلت إلى المستعجلات، لكن بمجرد أن وصلت فارقت الحياة. فادعوا لها جميعا بالرحمة ولزوجها وأقاربها، وكذلك أنا أدعوكم إلى الالتزام حينما نفوز المنتخب الوطني المغربي على فرنسا، حينما تخرجوا للاحتفالات، أن لا تقوموا بالمبالغة في تلك الاحتفالات والخروج من نوافذ السيارات، فحياتكم غالية وعزيزة علينا أكثر من كل البطولات والألقاب. رحمها الله ودعاؤكم لها.